اهلين وسهلين بشعب العراق. الله حي شعب العراق. من وين؟ من بغداد يا رب. الله محيي بغداد لاجلك. الله يسلمك. شو بتشتغل حضرتك؟ مطرب. لا أيوة. النغم العراقي شغله فوقانيه بدك تسمعنا معناتها ما بيصير. شو اسمعك حبيبي؟ رح اسمعك موال محمداوي. الله يحسن حمده. ايه هذا اخو السبعاوي عنا يعني. اي الله يحسن سبعك ان شاء الله. الله يسلمك. حلوه. هات لنشوف جود عمي صالح جود. الله يخليك. رح اسمعك. يا بيه يا بيه يا بيه يا بيه يا بيه. يسألوني بالغربة منين أنا ومن أي بلد أصلي، ويسألوني ليش تغربت عن السبب. سألوني يا يما وش جاوبتهم؟ أنا حرت مدريش أجاوبهم يا بو حرت مدري مدريش أقل لهم. وانا الناس الوفية لهم وانا الناس الوفية لهم. شو اسمك بلا زحمة؟ بلا زحمة أبجانتي وبالزحمة حدو حدو حبيبي أبجانتي. وانا الناس الوفية لهم برخيص الثمن باعوني يا أبجانتي باعوني باعوني. حاشاك يا عمي صالح حاشاك. أنا كل داني الأصل عاشوري الفصل يبا كردي الملامح تركماني العزم سرياني سرياني الصبر أرمني العشق ودم العروبة اللي يجري بشرياني والله بشرياني. الله حي العروبة عمي لأجلك. أنا بن شيخ الطريقة وتكية الأحرار أنا ابن الصديق والفاروق وذي النورين وحيدر علي الكرار وجد الرسول الأعظم الخلاني أحب عيسى المسيح وقلبه النوراني النوراني. أنا بن دجلة العظيم وتربته وماي أنا الما نسيت الغربة يا أبو جانتي ولا غيرت أحجاي أحجاي. يبا من أضحك ضحكت تفرح ولاي ومن أبكي ما ينزل دمع قطرات من الفرات تنزل عيوني وانتم عيوني وانتم عيوني. لك اسلم هكتم يا سيد صالح اسلم هكتم. ان شاء الله هيك بترجع لديارك سالم غانم وبتشوف اهلك ببغداد. لك والله نحن منحبكم شعب واحد نحن وياكم. الله وكيلك منحس فيكم تشبهونا انتم. الله يعلم يا ابو جانتي والله نفس الشعور بدنا نعيشه احنا وكأنما احنا ببلدنا بالعراق يعني ولا حاسين بشيء اسمه غربه. الله يعلم. أمانة الله يا سيد صالح أي شيء بيلزمك هون بسوريا وبالشام اعتبر لك أخ اسمه أبجانتي. أنا حبيتك من صمصوم قلبي. ونعم منك يا أبجانتي والله ونعم الأخ وبارك الله بك وربي يكثر من أمثالك ويحفظك إن شاء الله يا طيب. الله يحفظك ويسلمك إن شاء الله. ممنونك أنا. شو عم تساوي؟ علي ما علي ما رح أخذ منك ولا فرنك. ما يصير أبجانتي هذا حقك هذا. لا عمي بصير خلاص تكل على الله. روح عمي روح. الله يحفظك ويسلمك يا أبجانتي. الله وياك الله وياك أغاتي. هلا أمان الله.